شوفوا لي يا جماعة الجمال متاع كعبات الملفيه هذوما. اذا تحبوا تعرفوا الوصفة تبعوني. اول حاجة لازمنا 0.5 حليب سخون، فباش نسخنوا الحليب حشنا ب3 كعبات اصفر عظم، 130 غرام سكر، عليهم de sucre vanillé، اي سكر vanillé عادي، ولا تنجموا تستعملوا extrait de vanille، ونبداو نخلطوا فيهم على البارد لين العظم يعطي لون افتح. توا نحطوا الحليب شوي بشوي، حليب سخون، نخلط. لازمنا 3 مغارف نشا، بسم الله، نخلطوا بالباهي باش ما تجيناش شكل كعابر. نحطوا مع الريحة مش عادية، مو الريحة زاد يبدا صايم، تضرب في المخ الريحة متاع الكريم. je crois هكا ça va، باش نطفي عليه ولا تقعقده بالباهي. الكريم تاعنا باش نحطوها لهنا ونحطوها في الفريجيدير، نغطيو عليها هكا من داخل باش ما تعملناش اكل couche. كيما تشوفوا حطيت ال pâte ال feuilletée نتاعي، خديتها حاضره هذه بلاتاتاي، ولازم نقبيها بالفرشيطه باش ما تطلعش الفوق. voilà هاكي وليت الكل نقبناها بالفرشيطه. pâte ال mille-feuille لازمكم تحطوا حاجة فوقها باش ما تطلع. مع ال pâte الاولى حضرت، شو ال partie هذيا هابطة و partie هذيا المش مغطيه، المغطيه هابطة ça va معناها، وهذيك طالعه شوية مع عادي. So cute. شو احسن شوي جيت على كم شات. Sehr lecker.